اهلا بيكم. خلينا نحط الشخير. هو طبعا عنواننا النهارده داخل فيه بطل مهم اسمه الجيوب الانفيه، بس خلينا نحط الشخير واحد من الحاجات اللي لازم نفوكس عليها في العلاقه الزوجيه. هو الخبر احنا سمعناه، الكلام اللي قاله هاني ده كلام مهم جدا وحدث يعني مثير للاستغراب، يعني حادثه وجريمه وناس تتوتر ويتخانقوا عشان خاطر صوت اثناء النوم. وارد جدا جدا. ليه؟ لانه من ضمن الاساليب المشهوره جدا لانك انت تبدا تضايق حد او تخلي حياته تتحول الى جحيم، ان انت ما تخلوش ينام. يا جماعه لما يكون مثلا محل، كان زمان الكلام ده، دلوقتي ما شاء الله الدوله بتضرب يد من حديد على الحاجات دي، بس كان زمان وكانت حته بقى محل هيعمل افتتاح محل، فبيجيبوا حاجه اسمها دي جي يا سيدي، تمام، ويشتغل بقى الدي جي. ويا ويلك يا سواد ليلك لو انت ساكن جنب المحل اللي بيتفتح جديد ده، ما تعرفش تنام. فتاني يوم بيبقى يوم سيء جدا. انتوا طبعا متخيلين اللي انا بحكيه لكم ده، تاني يوم بيبقى يوم سيء جدا، انك انت رحت الشغل من غير ما تنام. هتتخانق مع، زي ما بيقولوا، دبان الوش، هتتضايق من اي حد، هتتخذ قرارات غلط، هتزعل ناس منك، وتاني يوم هتبدا بقى تروح تنام وتروح ثالث يوم. يا نهار ابيض، زعلت الناس دي ليه؟ ايه اللي حصل ده كله؟ ده كمان ما كنتش نايم. ما كنتش نايم. ما كنتش نايم ليه؟ لان في حد منعك من النوم. الشخير يعمل كده. يعني لو انت جوزك بيشخر، مش هتعرفي تنامي كويس، فهتدانك طول الليل صاحيه، هتستني بس ان هو يصحى من النوم عشان يروح هو الشغل عشان تاخدي انت تنامي مدى. وطبعا لما هتنامي الصبح مش هتستفيدي من النوم كويس. فاللي هيحصل انك هتبداي، حتى لو انت بتحبي او انت بتحبها، من جواك في حاجه مضايقاك، مش عارف تعبر عنها، او بتعبر بس مفيش حل. فعشان كده الشخير من الاسباب اللي ممكن تجعل في النفس نوع من الخلاف مع الشخص الاخر اللي هو شريك حياتك او حياتك، بدون ان يكون في تعبير وسكوت. في ناس متربيه بزياده بجد كتير في الشعب المصري فما بيتكلموش. الست شايفه عيب ان انا اقول له ان انت بتشخر، او تقولها له بس بهزار، فخلاص هو بياخدها. ما كل الرجاله بتشخر. في ناس على فكره في اوساط معينه شعبيه لغايه دلوقتي ماشيه في المبدا ده، اللي هو ايه؟ الراجل من غير كرش ما يسواش قرش، وكل الرجاله بتشخر. ده مبدا عند ناس كتير، والراجل ما يعيبوش الا جيبه. الثلاث حاجات دول منتشرين في حتت كتيره في مصر. لازم يتغيروا الثلاثه، لازم يتغيروا. النهارده هنحاول نغير هذا الجزء المهم جدا، لكن ما تنسوش انا اتكلمت على الشخير رغم ان البطل النهارده هو الجيوب الانفيه، لكن فارض نفسه يا اخي. ضيفي العزيز القيمه العلميه، والاسم المتميز في هذا المجال، الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، دكتوراه واستشاري الانف والاذن والحنجره، وصاحب دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر، وزماله الجمعيه العالميه للشخير وامراض النوم، والجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير بالخرطوم. اهلا بيك يا دكتور هشام، منورنا وسعيد جدا بهذه الزياره. اهلا يا دكتور ايمن. هل الشخير نجم شادد الانتباه ليا على طول، ولا انا يعني رغم الحوار النهارده جيوب انفيه وفي البنات وقصه مهمه، ليه الشخير كلام هاني هو اللي اتراكت 100 الحادثه اللي انت اكيد عارفها طبعا. طبعا الشخير هو مرض العصر النهارده. الشخير هو مرض العصر، لان حضرتك النهارده اخر الابحاث واخر الاحصائيات بتقول ان كم الناس اللي بتطلع صوت وهي نايمه وبيتحولوا من هذا الصوت لمتلازمه الشخير والخنقه بيزيد بطريقه غير طبيعيه. فالابحاث النهارده كلها بتتجه ان موضوع الشخير وموضوع الخنقه ومشاكله على كل حاجه، على الازواج وعلى الزوجات وعلى العمل وعلى السواقه وعلى القتل وعلى النوم وعلى الخنقه وعلى الموت اثناء الشخير واثناء الخنقه. موضوع كبير يستحق النهارده ان هو يبقى مرض العصر. هل من خلال خبرتك الطويله في المجال ده ترى ان الشخير قد يكون سبب من اسباب الطلاق؟ لا، ده مش قد، ده الكلام ده دوكيومنتد، الكلام ده موثق. والكلام ده مش موثق عشان احنا شفنا واحد بيشخر فطلق مراته ولا كلام من، لا، احنا في اسباب قدامنا علميه بتقول ان من اسباب الطلاق ان 37% من حالات الطلاق تبقى بسبب الشخير. 37% للاسف الابحاث دي ما بتتعملش عندنا، لكن الابحاث بتتعمل بره. لأن ببساطة شديدة جدا الشخص اللي بيشخر
والكلام ده النهارده الحقيقه احنا بنشوفه يوميا دلوقتي، ما بقاش حد زي زمان تيجي تتكسف او هو يجي يتكسف ويقول بس بلاش كلمه شخير. لا، النهارده الناس بتيجي مسجله لجوزها وبيجي هو مسجل لها، وجايين هما الاثنين وجايين في منتهى السعاده عشان شايفين النتائج النهارده بتاعت عمليات الشخير عندنا شكلها عامل ازاي، فجايين بكل اريحيه سواء من جوه او خارج مصر. بيجوا بكل اريحيه يقول لك انا زوجتي بتشخر، عايز احل لها المشكله لان هي عندها 1 2 3 ومشاكلنا ممكن توصل لاكتر من كده. انا عايز اسمع البنت، يعني احنا عندنا كيس ريبورت النهارده مهمه لازم نسمعها، فخلينا نبدا حوارنا لانه واضح الحوار سخن قوي، فنبداه زي ما بيقولوا فروم ذا توب بقى، اللي هو هيستوري من المريضه. نسمع مع بعض. أنا اسمي كريمة، عندي 24 سنة. تعبت، كنت بتعب على طول بصفة مستمرة، صداع وزغللة ومش مركزة في أي حاجة، بس صداع مستمر. قعدت فترة طويلة كده، وجيت في آخر سنتين تعبت جدا، قلبت معايا بكرشة نفس ومش بقدر اخد نفس. جلسات عملت، الجلسات دي ما كانتش بتعمل أي حاجة. رحت لكذا دكتور، قالوا ان هو صدر، دكتور قال لي رب، ودكتور قال لي حساسيه صدريه. بقت الادويه بقى كتير، وكورتيزون، والحاجات اللي داخلها كورتيزون اللي هي بتهدي في الوقت، او اسبوع 10 ايام، اكتر من كده برجع زي ما كنت. جيت له الدكتور هشام، قال لي عمليه بتاعت الجيوب الانفيه، عشان كانت ملتهبه ال8 جيوب انفيه في الناحيتين، الناحيه اليمين والناحيه الشمال. كانت كمان مأثرة عليا في البيت، ما كنتش بشم كويس، وما كنتش بستطعم الأكل كويس، والتنفس ده كان مضايقني قوي، يعني عامل لي مشاكل، اللي هو ما فيش خلق لأي حاجة. بعد كده عملت أشعاعات، الدكتور قال لي إن في التهاب وإن أنا لازم أعمل عملية. كنت تعبانة جدا. في قضية هنا مهمة جدا، كم عرض مهمين قوي، هي قالت كتير ما شاء الله، هي فصيحة وبتتكلم بتلقائية وبانطلاقة كويسة جدا. أولا عدم القدرة على التذوق، دي حاجة مزعجة جدا جدا جدا، لأن بيخليك تكمل أكلك إن أنت متذوقه. لو ما عندكش قدرة على التذوق أنت بتبقى زي إنسان شديد المرض، إحساسه كده إن أنا مريض جدا، أنا مش متذوق الأكل. دي النقطة الأولانية. النقطة الثانية حتة أنا ماليش خلق. الحكايه دي بقى لازم نفهمها بالتفصيل. شوف حضرتك، كريمه، البنت كريمه ما شاء الله زي ما حضرتك قلت كده، لكن انا حتى لفت نظري حاجه، لفت نظري هي كل اللي هي راحت لهم قبل كده 2 3 ولا 4 حكايه الكورتيزون دي، حكايه الكورتيزون، ومحدش طلب اشعه. ياه. في منتهى الغرابه، محدش طلب اشعه مقطعيه. هي انا يعني هي دايجنوزد ازاي؟ انا شخصتها ازاي؟ انا سمعت شكوتها وعملت لها منظار، وما كانش في لحميات جوه الانف على فكره، وقلت لها روح اعملي اشعه. بقى لها 4 5 سنين بتشتكي، راح عملت الاشعه، جت ال8 جيوب انفيه مليانين لحميات. خلاص عمليه، مفيش كلام. فدي نقطه مهمه جدا. طبعا بقى سؤال حضرتك بقى، الشم والتذوق والحاله النفسيه. انت شايف حضرتك البنت حكايه الانفعال، هي دلوقتي بعد العمليه دي بعد العمليه. لكن هي كانت بتقول كان خلقي ضيق. ايوه. دي مامتها جايه تشتكي لي، بتقول لي انا عايشه معاها 2 3 في خناق مستمر نهار وليل، مش مستحملاني، مش مستحمله حد في البيت. نقص الاكسجين يعمل كده، نقص الاكسجين والحاله النفسيه. البنت ولا بتشم ولا بتتذوق، ومخنوقه وصداع وبلغم. واخد بال حضرتك ازاي؟ مامتها بتشتكي لي مر الشكوى، بتقول لي ما بتعملش حاجه في البيت، طول النهار نايم، نفسيتها زي الزفت. دي حقيقه، يعني ما هي كانت مظلومه، دي حقيقه. البنت كانت مظلومه يا جماعه. يعني برضو احنا في ناس كتير في الحالات المرضيه بتاعتهم بتاثر على الشكل النفسي، ويبان ان هم هي مالها كده، هي مش عارف ايه. وطبعا احنا عندنا برضو حته لما بنت بتشتكي، عندنا التفسيرات النفسيه قبل التفسيرات العضويه، وده مش دقيق. ساعات بيصيب وفي مرات بتخيب، يعني في اوقات بيصيب وفعلا بتبقى حاله نفسيه، وفي اوقات كتير بتبقى حاجه عضويه اساسا بيور. ايه الحديث، ايه الجديد اللي بيتعمل بقى؟ الجديد طبعا زي ما انا قلت لحضرتك ان التشخيص بتاع الجيوب الانفيه ده مهم جدا. زي ما احنا قلنا بنشخص بالتاريخ المرضي، بنشخص بالمنظار، ثم بالاشعه المقطعيه. النهارده كريمه لما جت وشخصناها بعد ما عملت العمليه، تخيل حضرتك بعد العمليه، بعد ما فاتت ب15 10 دقائق، قالت كلمه انا ما كنتش مستوعبها. قالت انا النفس، الهواء دخل صدري، انا استريحت.
انا مش ناسي لها الجمله دي. هي على فكره يعني فرق كبير بين كميه الهواء بقى واحساس الرطوبه والهواء الطبيعي، وبين ان هو بيدخل في من خلال نوز ده كونجستد وملتهبه. طب لو برضه سؤال عكسي، في حالات بتترك ولا تتدخل ولا تشخص اساسا، خطوره ايه؟ لا ده خطوره، دي الخطوره. الحالات اللي لا تشخص، اللحميات، هي اللحميات مشكلتها ايه؟ اللحميات مشكلتها ان هي بتنمو داخل الجيب الانفي. كلمه تنمو يعني في الاول بتبقى صغيره، تبتدي تكبر جوه الجيب الانفي، بتبتدي تضغط على كل حته في الجيب الانفي. واحنا عندنا في اماكن في الجيب الانفي في منتهى الخطوره، اللي هي فين؟ جنب العين، اللي هي اللامينا بيبريسيا، زي ما بنقول جزء عظمي رقيق جدا ما بين الجيب الانفي وما بين مقله العين او تجويف العين. الجزء ده اول حاجه بتحصل فيه ان هو اللحميات بتضغط على هذا الجزء العظمي البسيط جدا، تكسره، تدخل جوه، تخلي العين تخرج بره على طول. دي حاجه. الحاجه الثانيه، احنا عندنا برضو من ضمن اللحميات او انواع معينه من اللحميات والفطريات اللي بتبقى موجوده ممكن بتنفيد او بتنتشر وبتخش على المخ، تعمل لنا مشاكل. ده الميوكرميكوزس بالظبط كده، في حالات الضعف المناعه العنيف. بالظبط كده، لما يكون مثلا حد مناعته ضعيفه خالص بالظبط، وترك بقى هو ده هو ده احنا بنقول ازاي. في حالات يعني مزعجه للغايه، لانه الميوكرميكوز دي بتيجي في نقص المناعه، وساعات نقص المناعه يكون مع غيبوبه نقص السكر او زياده السكر. كل السكر بيعمل قله مناعه، كل الكيموثيرابي بيعمل قله مناعه، الحاجات اللي هي كل الادويه بتاعت الكورتيزونات والكلام ده لفترات طويله جدا. حتى اللي هو كورونا في الفتره الاخرانيه، كورونا طبعا، كورونا مع العيانين بتوع الصدريه اللي بيخشوا ويتحجزوا، المناعه عندهم بتقع زي ما بنقول، ويبقى هم عرضه اكتر لاي مشاكل جوه الجيب الانفي، اي مشاكل. عشان كده يا جماعه دايما اي حد داخل بغيبوبه سكر عالي وعنده اسيتون، ده مناعته ضعيفه، لازم تبص على عينيه. لو لقيت عين محمره، يبقى العين المحمره دي نتيجه ان الفطر في الجيوب الانفيه اللي تحتيها. لو لقيت عين واحده محمره او عين محمره على الناحيتين، لازم تطلب اشعه مقطعيه على الفص الامامي في المخ فورا، وطبعا اشعه مقطعيه بقى على الجمجمه لانك هتلاقي فطر. بالظبط. وده علاجه سهل، يعني علاجه هتشيل الفطر هو ده بقى، هو بقى من اهم حاجات من اهم يعني جزئيه في الفطر، ان احنا اول ما بيبقى بيتشخص بيتعالج وبيتشال، والدنيا يعني بتبقى كويسه جدا وبتستمر، واللحميات بتتشال بالظبط زي الفل. طب تعالى نسمعها تاني بقى في المحطه الثانيه، ما احنا عندنا محطتين، هما المحطتين على فكره بتحكي فيهم وهي مرتاحه بس بتاريخين مختلفين. التاريخ الاول في الكلام ما قبل العلاج والتشخيص والى اخره. التشخيص والعلاج تختلف الامور تماما طالما انا عولجت وتشخصت صح. تعالوا نسمع هذا الحوار وبعدها نختم هذه الجلسه العلميه الراقيه جدا. تعالوا نسمع. وبعد كده بعد العمليه قعدت الفتره اللي قعدت فيها الدعامات ما حسيتش بحاجه، يعني هو مش ربع مثلا، لو في اصلا الم مش ربع الالم اللي كنت بحسه قبل العمليه. وبعدين رحت شلت الدعامات بعدها، واول حاجه عملتها لما خرجت اللي هو اكتشفت ان انا في اكل كتير ما كنتش بستطعمه، مفيش يعني مش عارفه اشم. اللي هو لما خرجت بره بتنفس، حاسه ان انا بتنفس من مناخيري، مش لاغيه مناخيري وبتنفس من بقي بس، لا في طاقه، يعني في اللي هو مناخيري بتتنفس، يعني شامه وبستطعم وبقيت كويسه. عايشه فتره من غير ادويه ومسكنات من ساعه ما عملت العمليه، بقالي 4 أو 3 شهور من ساعه ما عملت العمليه عايشه من غير مسكنات. فرق في حياتي ان انا بقيت اعرف اخرج، بقيت اعرف يعني اتحرك، بقيت بتنفس، اللي هو شم ريحه الحاجه، مش حد كان بينادي عليا يعني ادوق حاجه او كده ما كانش بيبقى فيه، او كان بيبقى مشاكل ان مثلا انا عندي الطعم مختلف عنه، او ان انا على ما احس بطعم حاجه ببقى بوصل لحاجه اعلى منه. ونصيحتي لاي حد دكتور شخص له ان هو محتاج عمليه جيوب انفيه يعملها، لان هي سهله، والدعامات الجديده ديت خلتها اسهل حاجه، ومش هيحس بالم قد ما هيحس ان هو مرتاح بعد كده.
بلا شك ان الواحد لما يستطعم يعرف ان دي ملوخيه ناشفه ولا ملوخيه خضراء، ده شيء مهم جدا. ان يعرف ان انا باكل الحاجه دي سبايسي ولا مش سبايسي، ولا الحاجه دي فيها بهارات كذا، بحس ده متعه لوحدها. لكن البنت اجمل ما فيها دلوقتي الابتسامه، الابتسامه لوحدها ده تعني كتير قوي. هي دي النفسيه اللي احنا اتكلمنا فيها، نفسيه البنت قبل ونفسيه البنت بعد. نفسيه انا على فكره انا لفت نظري حاجه في منتهى الغرابه جدا هي قالتها. لفت نظري ان البنت كريمه ما كانش عندها لحميات جوه الانف، ما كانش عندها لحميات جوه الانف، ولكن مع عدم وجود لحميات ما كانتش بتشم والنفس ما كانش كويس. طب ليه؟ ده سؤال، ده سؤال يعني انا يعني لاحظته دلوقتي. ده معناه ان زي ما احنا قلنا ان وظيفه الجيب الانفي ووظيفه الانف اللي هي بتنظف وبتنظف كل الاير واي او مجرى التنفس ما كانتش مظبوطه. فاعصاب الشم ما كانتش بتشم، فدخول الهواء ما كانتش بتحس بيه. دخول الهواء داخل، بس انت اهم من دخول الهواء ان انت تحس ان في هواء. زي انت حضرتك بتاكل ملح، في ملح بس ما انتش مستطعم بيه، في سكر بس مش مستطعم بيه. فهي رجع لها احساسها بالهواء، احساسها بالشم، احساسها بالتذوق. وهو ده اللي عمليه الجيوب الانفيه لما بتتشخص صح وتتعمل مظبوط بتخلي العيان بالمنظر ده. العيان يعيش حياته 3 دي يعني عنده شايف وحاسس الاكل وكمان متذوقه، لازم. ده كان عايش 2 دي يا عم، شايفه وماسكه اهو ماشي، شبعنا تمام، تذوق اكلت ايه الله اعلم. نورت وشرفت وكالعاده ابدعت. بنورك. ضيفي العزيز القيمه العلميه المتميزه واسم اللامع الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، دكتوراه واستشاري الانف والاذن والحنجره، وصاحب دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر، وصاحب زماله الجمعيه العالميه للشخير والجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ زائر من مستشفى رويال كير بالخرطوم. كان منورنا في واحده من حلقاتنا الممتعه المتفرده، لانه عالم الشخير، عالم مشاكل الانف والاذن والحنجره، أنا برضو في رأيي أنه مظلوم رغم أهميته الشديدة، رغم أنه واسع الانتشار، لكن ثقافيا إحنا لسه في سنة أولى. يا رب نكبر وننتقل سنة تانية. خليكم دايما معنا.